مرحبا بكم في حصة جديدة. حاضر معنا اليوم ياسين ريدان بالنسبة للإكزيكيوشن ليزيكزارسيس. كنا خدمنا البارح مع سي هشام غزية اون سيونس دو فورس ماكسيمال ركز فيها على لي مومبر انفيريور. ان شاء الله اليوم باش نخدموا اون سيونس دو غيناج و رونفورسمون مومبر سوبيريور. بالنسبة للإكزارسيس نتاعنا باش يكونوا ريبارتي سور 3 سيري، اون سيري دو مينوت ومن بعد 8 مينوت 8 مينوت والانشينمون باش يكون 45 15 معناتها التوتاليتي باش يكون عندنا اون فاريتي دو 24 اكزرسيس. ديريكتومون باش نبداو ليشوفمون نتاعنا دو دوري دو 5 مينوت، باش نبداو بشويه بشويه. نجمو نبداو بالكرونو، نبداو كور سور بلاس بوندون 30 سكوند. نجم نتحرك، نجم نمشي قدام، نجم نمشي على اليمين، نجم نمشي على اليسار. Encore 15 secondes. « 5 secondes. Directement, je vais enchaîner par talon-fesse. لأنا نخدم وخلي بدني سوبل. نجم نتحرك، نمشي قدام، نجم نوخر تالي، نجم نعمل ان ديبلاسمون لاتيرال يمين ويسار. « 15 secondes. « 5 secondes. Directement, je نبدل élévation de genou. نهز ركيبي مليح ويداي يكونوا مستويين كوردوني. « 15 secondes. » 5 secondes. مع سينيال باش نبدل avec des ciseaux. Ok, bravo ياسين. كمل هكاك. « 15 secondes. » مع السينال باش نبدل سيزو كروازي. لهنا كنا خدمنا ان échauffement 2 minutes et demie. ومن بعد puisque عندنا des exercices de gainage et renforcement membre supérieur باش نعمل لي بوزيسيون كلاسيك نتاعنا دون فاسون ستاتيك. نبداوهم ديريكتومون في ليشوفمون. اول اكزرسيس باش يكون بلانك بوزيسيون فاسيال. برافو. باش نشدو 30 سكوند من غير موفمون ستاتيك باش نكونو نحطوه ديريكتومون في ليشوفمون. ديريكتومون باش نبدل الكوتي دروا. برافو. بدني مستوي. « 15 secondes. » مع السينيال باش نبدل الكوتي غوش. برافو. Encore 5 secondes. مع السينيال باش نبدل ابوي دورسال. هوب تالي. نقلب راسي لتالي، نقلب راسك لتالي وبدني ديما مستوي.
يعطيك الصحة نكمل هكايا. ديرني اكزرسيس مع السينيال باش نقعد على الباسان، باش نحط ايديا لهنا باش نطلع ساقايا ونشد بوندون 30 سكوند. برافو. لهنا كنا خدمنا لي زيكزرسيس دون فاسون ستاتيك، حاولنا نمسو لا جلوباليتي دو لا شين ميسكولير. من بعد par la suite ناخذو 1 minute de récupération. 1 minute de récupération نجم نشرب فيها ماء، ومن بعد je vais enchaîner avec 8 minutes les exercices نتاعنا اللي هما باش يكونوا 45-15. برافو يعطيك الصحة ياسين، نجم نمشي نشرب. يعطيك الصحة ياسين. هكا كنا كملنا 1 minute de récupération. Directement on va enchaîner par une série de 1 minutes 45-15. l'exercice الاولاني بالكل باش يكون هو بلانك باش ناقف اوكي، ونجم سور بلاس نمشي سور بلاس والا نطلع على الكود اوكي. نجم نبداو الكرونو مع سينيال نبدا ياسين. بشويه بشويه نبدا نمشي بشويه بشويه. هذا هو الاكزرسيس نتاعي الاولاني بالكل. نجم نوخر اوكي، نطلع ونهبط على الكود. هذه هي الفاريتي نتاعنا، نمشي بشويه بشويه نطلع ونهبط بالكود. ديريكتومون نعس على الباسان نتاعي، ديما باسان فيكس. encore 15 secondes. برافو ياسين. نرتاح باش ناخذ 15 secondes de récupération. بعد par la suite باش نعمل appui latéral sur la main droite ونعمل un balancement نتاع ساقي. باش نجي لهنا هوب برافو. نكمل نختم. encore 15 secondes. نحاول ديما نعس على بدني ديما مستوي. encore 5 secondes. لهنا خدمنا الكوتي دروا، بعد بار سويت باش نبدل الكوتي غوش. نغزر الغادي باش نخدم كوتي غوش. يب سي بون. طلع ساقي خليهاش تهبط، بدني مستوي. يدي نجم نحطها على جنبي من هنا. هزي نخدم. يب نعرف اللي سي با فاسيل، مي بالوقت نحاول نقدم بشوي بشوي. encore 15 secondes. برافو ياسين. كمل. cinq secondes. اوكي باش ناخذ 15 secondes de récupération باش نعمل بومب بوزيسيون بومب. ناقف بوزيسيون بومب 45 secondes باش نخدم فيها بومب. نرتاح نتنفس نجبد هواء نحضر روحي بري طب. الريتم نتوما تتحكموا فيه، نجم يكون الريتم مرتفع كما نجم يكون ريتم متوسط سولون لي كاباسيتي نتاعكم. ولهنا نحاولوا في 45 secondes نتاعنا نخدموا الاكزرسيس نتاعنا كونفونابلومون. برافو ياسين. encore 10 secondes.
برافو يعطيك الصحة. توا باش نخدم اون دو طون. بوزيسيون لاتيرال هوب اون دو طون نبدل بوزيسيون الأخرى هوب مرة يمين مرة يسار. ديما ندور. برافو. برافو ياسين. يعطيك الصحة كمل. Encore 10 secondes. 5 secondes. Stop. 15 secondes de récupération. L'exercice اللي بعده باش نرقد على كرشي باش نطلع يدي ونطلع ساقايا باش نقعد ستاتيك بوزيشن ستاتيك نخدم بهم لي دورسو. برافو. طلع يديك شويه زيد اطلع نشد 45 سكوند في البوزيشن هذه. ما ننساش روحي نزيد نطلع شويه. برافو. encore 20 سكوند. برافو ياسين. نكبس لي فيسي مليح ونطلع ايديا نطلع ساقايا نطلع نخدم لي دورسو. برافو يعطيك صحة. ديريكتومون باش نخدم ليكزرسيس اللي بعده اللي هو مونتين كليم دون فاسون رابيد. اوكي بري طب فازي. برافو ياسين. زيد زيد بابا زيد أكثر أسرع. ترونت سكوند. كان سكوند. كمل ياسين كمل نخدم أكثر كمل نخدم أكثر. يب نرتاح. ديرني اكزرسيس نفس مليح بابا. ديرني اكزرسيس باش تكون سبايدر مان افيك بومب. هوب سبايدر مان بوش اب. فازي هوب بيان. نحاول ديما نعس على بدني ظهري ديما مستوي نهبط مليح نلصق القاع وبدني كوردوني. برافو. encore 30 secondes. نستوي بدني نستوي ظهري. encore 15 secondes. كمل كمل مع الاكزرسيس الاخراني بالكل. 5 secondes. برافو كمل. برافو يعطيك صحة. كنا كملنا مع السيري الأولانية بالكل باش ناخذوا 2 مينوت ريكوبيراسيون ناخذ نشرب فيها ونرتاح في عقلي ومن بعد بار لا سويت جو في انشيني بار الدوزيام سيري. لهنا كنا خدينا لي 2 مينوت ريكوبيراسيون بعد on va faire l'exécution de la deuxième série اللي هي composée de 8 exercices 45-15. أول exercice باش يكون بلانك رايز نكون راقد انا وب نطلع اون دو طون وب نطلع. نجمو نبداو بالكرونو مع السينيال ديريكتومون نبدا نخدم. وب برافو. كي نطلع نكبس لي دورسو ولي فيسيي ونكبس يديا ولي بيكتورو وكل شيء. اوكي اونتيتي كامله تكبست وطلعت فوق.
برافو كمل على الريتم هذا. Encore 5 secondes. مع سينيال باش نرتاح ناخذ 15 سكوند ريكوبيراسيون وبعد بار لا سويت نخدم دوزيام اكزرسيس اللي هو اكورديون. شكون شاد البوزيسيون لهنا نحلو ونسكر. في الموفمون لهنا نخدم بدني لازم يكون كوردوني. يب سي بارتي. برافو ياسين. نعمل ريتم ونكمل هكاك. Bravo. Encore 20 secondes. حاول نتنفس نجبد هواء. نكون مركز مع الخدمة متاعي. برافو باش ناخذ 15 سكوند ريكوبيراسيون ومن بعد باش نخدم بوزيسيون هذايا باش نطلع ساقي هوب مرتين من بعد ساقي اليسار ايدي اليسار ساقي اليمين مرتين. برافو. برافو ياسين. نكون بدني كوردوني لي موفمون نتاعي يكونوا كوردوني ونخدم لهنا لي فيسيي لي دورسو. برافو يعطيك صحة. ليكزرسيس سويفون باش يكون سيت اب كروس بانش باش نطلع لهنا ساقايا مستويين مس يمين ويسار نهبط ونعاود نطلع مرة أخرى يمين ويسار. كمل 40 سكوند مازالوا. برافو ياسين. برافو كمل هكاك. Encore 5 secondes. Et je vais enchaîner par l'exercice suivant. Position pompe. بعد جيب ساقي من هنا نخدم ساق اليمين كروازي. هوب. برافو. برافو ياسين. كمل. Encore 10 secondes. نرتاح ناخذ 15 سكوند. توا الميم اكزرسيس باش نخدم كوتي غوش ساقي اليسار هي اللي باش تكروازي باش تطلع لفوق. نفس. برافو يعطيك الصحة. نكمل. اوكي بيان. برافو ياسين. كمل هكاكا. هوب. برافو. صحيت صحيت. برافو يا رجال. كمل هكاكا.
encore 30 secondes. يعطيك صحة. Bravo, كمل. L'exercice suivant, je vais twister. أنا بوزيسيون طلع ساقية بشوية من القاع، نمشي يمين ويسار. أوكي؟ برافو. كمل نخدم. برافو ياسين، كمل هكاكا. يعطيك الصحة. encore 15 secondes. نرتاح. dernier exercice. ناخذ 15 secondes de récupération ومن بعد نكمل pompe position normale ومن بعد position fermée باش نخدم أكثر لي بيكتورو. نجم نخدم كعبة بكعبة ولا كعبتين وكعبة في العقل بشوية بشوية. برافو. encore 15 secondes. برافو ياسين، كمل. برافو، يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. باش ناخذ أنا 2 minutes récupération ومن بعد je vais enchaîner avec la troisième série qui va être la dernière. نجم ناخذ نشرب نرتاح في عقلي. يعطيك الصحة ياسين. هنا كنا كملنا les 2 minutes récupération. Directement on va enchaîner avec la troisième série اللي باش تكون هي variée avec 45 secondes de travail et 15 secondes de récupération. نبدأ on va enchaîner avec le premier exercice qui va être hip lift. باش نطلع لهنا avec le mouvement des abducteurs. نبداو الكرونو. Hop, c'est parti. حل الساقية برشا. نعمل ريتم ونقعد نخدم. Encore 10 secondes. Deuxième exercice. باش نرقد على كرشي. اوكي. هنا نطلع ايديا وساقي. برافو. Encore 30 secondes. Bravo, كمل. 15 secondes.
يعطيك الصحة. الاكزرسيس سويفون باش نخدم في ايدي زبدو باش نطلع لهنا هوب نكروازي يمين ويسار. هوب خذ اكثر وقت الفوق، نعمل كروازمون كامل ندور الترون. هوب برافو. برافو كمل. يعطيك صحة. encore 20 secondes. Dix secondes. Bravo. ناخذ 15 secondes récupération لأن كنا خدمنا شطر سيري. l'exercice suivant باش يكون بلانك نطلع الجن. برافو. Quinze secondes. برافو يعطيك الصحة. نتنفس في عقلي. بعد اكزرسيس سويفون باش نرقد على ظهري باش نعمل لي زابوي تاعي بساقيا باش نعمل سيجو. برافو. خلي ساقيا مستويين. برافو. نكمل هكاك encore 20 secondes. خلي ساقيا مستويين. برافو. نكمل. برافو ياسين. اوكي. الاكزرسيس سويفون باش نرقد على ظهري بعد باش نطلع البوانيي نتاعي الفوق على اليمين. اوكي لهنا باش نرقد. هوب نطلع. هوب خلي يدك بجنبك ومن بعد نخرجها يدي هوب على اليمين. برافو ياسين. يعطيك صحة. كمل. Cinq secondes. Ok, je n'ai les 15 secondes de récupération. Bah, directement, je vais enchaîner avec l'exercice numéro 7. اللي هو الأولاني خدمنا بيدي اليمين توا باش نطلع بيدي اليسار. هوب برافو. كمل. Encore 30 secondes. برافو برافو كمل. برافو ياسين. Encore 5 secondes. يعطيك صحة.
برافو. ناخذ لي 15 سكوند ريكوبيراسيون ومن بعد باش نكون كملت مع الاكزرسيس الاخرين بالكل. هنا اللي هو بير كرول، هنا واقف لهنا، هوب نمشي قدم ونوخر. برافو، يعطيك الصحة. Encore 5 secondes. يعطيك الصحة ياسين. لهنا كنا كمان على التروازيام سيري اللي هي بتاع 45 15 جيناج وترافاي دو ترون. كنا خدمنا بالكدا بالكدا، والانترفال معناتها ما بيناتهم كنا خدينا 2 مينوت ريكوبيراسيون. يعطيكم الصحة وإن شاء الله نكونوا حاضرين معنا في حصة قادمة إن شاء الله.